ساعتين كذبت. ساعة والله سيدي ما اتذكر بالقران. اي. اي سيدي. احكي لي، طبيتوا المنطقة؟ طبينا وقفنا بالحديقة سيدي. ليش ساعة؟ ظلينا منتظرين بالحديقة. زين، من كان يعطيكم بانه اجى لو ما اجى؟ ابو نرجس. ابو نرجس؟ اي سيدي. عنده معلومات عن السيارة؟ ها؟ عنده معلومات عن السيارة؟ اي، عنده معلومات. اي؟ اي سيدي. زين، ورا خابركم؟ ورا ساعة تقريبا هيك. شو؟ قال اجي. خابر من؟ خابرني. خابرك، اي. طلعنا بالدراجات سيدي. انت بدورك ايش سويت؟ رحت انتظرته من البيت. ها؟ انتظرته من البيت. لا، خابرت من انت؟ ما خابرتهم، وياي الولد. لا، المجموعة الثانية. وياي يمي سيدي. اي؟ اي، يمي واقفين يمي وطلعنا. اي؟ يلا هاي خابرنا طلعنا. اي، وين تحركتوا؟ تحركنا من البيت مالته. اي؟ اي سيدي، من نجي. احكي لي، سولف لنا. من نجي هيك صعد سيدي، رحت له بالغدارة، ما اشتغلت الغدارة. وين وقفت الدراجة انت؟ عن بيته؟ بالركن. اي؟ سوي لنا الحركة اللي نفس اللي صار. اللي صار بيها من استخدام التصوير موجود او بالتصوير وابا انت سولف لنا، معك علاقة بالتصوير. اي سيدي. شلون؟ اي. هسه كانها ستة قاعد تنفذ، يلا. سحبت الغدارة سيدي، خليتها، ما اشتغلت. اي، شنو الحركة اللي سويتها نوع؟ سحبت طلقة مرة ثانية هم ما اشتغلت. عفتها، جريت المسدس وضربت. ما انتبه عليك؟ لا، ما انتبه علي. ها؟ ابد ما انتبه. اي؟ اي، بس بالمسدس باوع عليه، شافني. اي؟ اي. سويت انت بعد؟ ضربته سيدي. كم طلقة؟ لو 5 لو 6 سيدي. 5 لو 6؟ اي سيدي، لو 5 لو 6. بيا منطقة، شلون؟ اي هيك سيدي، ضربته من ورا الجاماني. على راسه، على صدره، على ما ادري سيدي وين وقعت، بس هي من ورا. لما تقول انا ماخذ شو اسمه الامتياز بالرمي؟ مو؟ ما تعرف وين ترمي؟ هيك بصف الباب سيدي. ما تعرف وين ترمي؟ لا سيدي، مو هيك ضربته، مو طلع كسرت الجامة. اي؟ ولا تضرب عليه سيدي. يعني اشوفها لو عمياوي؟ ايش، لا عمياء والله سيدي. شلون عمياوي؟ ظلمة سيدي، هو كلهن بي صارن. اي؟ هو موجود يعني هيك. وين راح سويت؟ صعدت بالسيارة رحت. بالسيارة؟ لا العفو، بالدراجة. اي؟ صعدت وطلقنا. والدراجة الثانية وين راحت؟ ورانا يمشون. وين طلعتوا؟ شيل خط السير مالتك هسه بالتفصيل. اكو شارع شندله مشتبك من برا، وطلعنا النوب على شارع فلسطين شنه، وبعدين طلعنا على القناة. لا العفو سيد، من يم الشارع فلسطين وقبل على المستنصرية. اي؟ المستنصرية وطلعنا قبل. وين قبل؟ على الطالبية، بعدين طبينا هيك على قناة، راد يشوف فتحة، ماكو فتحة، وبعدين رجع، ما ادري طب فتحة وطب هو يندل مشتبه الدروب. منو وياكم بعد؟ بهالانسحاب؟ الانسحاب سيدي هو سيد احمد وابو زهرة. وابو نرجس. ابو نرجس بقى ادق عليه ما يجاوب، ادق عليه ما يجاوب. من اجى الامر انه تنفذون عليه؟ ابو نرجس سيدي. منو قال له؟ يقول سيد حسين المونس، هسه ادري حسين المونس مو وياه. اي؟ اي. زين، هو اقول لك هسه من ياخذ الامر مالته بصورة عامة هو هذا ابو نرجس؟ الأوامر من الأمانة العامة سيدي. ها؟ من الأمانة العامة يا من المسؤول المباشر؟ ما ادري والله سيدي. الامر اللي جى لابو نرجس، مو قال لك هو سولف لك تفاصيل، قال لك؟ من حسين المونس. قال لي ايه. شنو حسين المونس؟ ابو المعلومات سيدي. شنو هذا؟ هو مسؤول المعلومات. شو طاع امر لابو نرجس؟ ما اعرف سيدي، بس هو قال لي يعني هيك مستطلعين. زين، هو الامر ياخذه من ابو المعلومات لو عنده مسؤول مباشر يعطي الامر؟ من المسؤول المباشر هو؟ ابو نرجس. ابو عبد الله سيدي. ها؟ ابو عبد الله. شو اسمه ابو عبد الله؟ ما اعرف اسمه والله سيدي. يعني ما يقول اسمه. ما يخالف، هسه اذا اكو شيء امر مهم، واجب مهم، مو؟ ابو عبد الله يا سيدي. ياخذه منين؟ ياخذه من ابو المعلومات لو من مسؤول المباشر؟ لا، من مسؤول المباشر، يقول له بعد اتفق ويا ابو المعلومات وتفكر. ها. إيه، هاي الامور سيدي والله ما اعرفها الاداريات، هو يعرف لها بعد. عوفوا الامر والمعلومات.